إذا الشرع إلى صبية مسلمة سنية أخذت هذه المبادرة وتزوج بشخص يا أخي شو مين هي يا أخي اللي بيشرع الله مش هي بتشرع. شو الحكي يا أخي؟ يا أخي هل بجوز أخته واحد بياخذها يحب أخته بياخذها؟ شو الكلام هذا؟ شو هالكلام نادين وويليام؟ شو الكلام هذا؟ شو الحب وحده كافي؟ منه كافي يا عيني. أنا بحترم كلام سماحة المفتي أكيد بحترمه. بس ما بوافق اكيد عليه. مش ضروري توافق، مش ناطر انا موافقتك، الله اللي بده يوافق مش انا بوافق. لا مين انت حتى توافقي؟ انا مين انت حتى توافقي؟ لا خلص انت لم تعودي مسلمه مع شيء الكلام. انسانه انا انسانه سماحة المفتي لم تعد مسلمه وخلصنا. لم تعد مسلمه ابدا لم تعد. هذه اذا ماتت لا تدفن في مقابر المسلمين ولا يصلى عليها. مرتده يعني؟ عم بقول لك لم تعد مسلمه. اوكي انا بدي اقول شغله، اذا ربنا يا ربنا وربنا الذي احل هو يا اخي النكاح مش والله الثاني اللي بدهم اياه بيعملوه. في شروط في حلال وفي حرام. لا جوزها بدافع عنها اليوم. لا هي بتدافع عن نفسها. هي بتدافع عن نفسها. هي بتدافع عن نفسها. بس انا بدي اقوله شغله. نحن قوامون على بعض. لحظه واليوم. اول شيء مصدر الاديان اله واحد، اليهوديه. هلا اترك الاديان اللي انا الله يرضى عنك. انا سمعتك. اترك الدين إلنا. انا سمعتك. اترك الدين إلنا. ما تشرعي انت. ما تشرعي. اترك الدين. لا الاديان ما تعرفي فيه ما تحكي فيه. وكلهم بيعترفوا فيه. يعني يا اخي بعترف انا بالمسيحيه انه مسيحي. خياراتنا لنا كمان. خلاص اي يعني هو اله واحد نزل هالرسائل الثلاث بتوقيتات مختلفة. لك ما نزلها بوقت واحد. جاي تشرع. أنا شو هاد بتطول بيه يا أخي؟ بتحكي كلام خارج الخط الأحمر. هنا خط الأحمر يعني تجاوزت كل الخطوط. تجاوزنا الأحمر وتبرنا الإله واحد اللي هو خط هذه الأديان الثلاث. خلينا نسمع نادين تفضلي. اولا بشكره على كل اللي حكى، مع انه في كلام في يعني عدم احترام لخيارنا، بس انا بالرغم من هالشيء بحترم هو قناعاته. اكيد سماحه الشيخ مش انا عم يحكي شرع. عم يحكي شرع وانا بحترم. بس انا انسانه، وفي كتار غيري مش بس بهذا البلد بكل العالم بيامنوا بربنا على طريقتهم الخاصه. كيف طريقتهم الخاصه؟ كيف شكل هذا؟ موجودين مش حضرة اي حدا بيقرر. القوميين بيؤمن بربة المبادئ. في دين ما بيجوز نحن نتجاوز هذا الدين. بس عفوا سماحة. انا بعتبر خليني كفي معلش لو بدي اطلع. نادين تفضلي. وبعتبر انا زواجنا ربنا كان موجود. نعم. تعرفي الله الموجود ما سمح لك بالزواج. طبعا يعني مش موجود. اذا بتعرفي موجود ما سمح لك بالزواج. سماحة المفتي. شو مين قال لك؟ سماحة المفتي. مين قال لك سمح لك؟ سماحة الله وسمح. سماحة شو الكلام؟ إذا بتريد لا ما تتدخل فيما ما بتعرفه. نعم سمح لها. نعم مروان مقصود. شو عندك تاني؟ سماحة المفتي. خلينا نسمع وجهات النظر. اهلا وسهلا فيكي. نعم. مرحبين فيكي. بتشرفي على بيتك. نعم. هذا الكلام انا ما بقدر اقبله. يعني في ناس ملحدين اذا بده يتجوزوا ما بنيجي بنقول نكاح فاسد. يعني معروف شو معناته هالكلام نكاح فاسد. يا اخي يتزوج بس مش عفوا بس الزواج منه عباره بس عن نكاح. ما حدا طلب الزواج منه عباره بس عن نكاح. شو نكاح؟ لا هو رابط اقوى بكثير من هيك. شو نكاح يعني؟ اذا بتريد انه ينام معه بس الزواج مش هيدا هو الزواج. مش هيدا هو الزواج. في زواجات تحت الذي خلقك هو الذي يشرع لك. انت مش ملك نفسك. 100% ملك نفسها. لا بدها مش ملك نفسها. اكيد خلص انتهى المشروع. بس عفوا ما ملك نفسها. خلص بطلت. سماحة المفتي بس انا ما بقعد بهيك مجتمع. السلام عليكم. سماحة المفتي. وعليكم السلام. تفضل. انا احتراما لسماحه المفتي. نعم. هو ما احترم ابدا قناعاتنا ولا خياراتنا ولا افكارنا. نعم. انا احتراما لوجوده وبتمنى يرجع يعرف هيدا الشيء. انا حطيت هيدا الشيء، انا مش مقتنعه لانه هيدا الجزء من جسمي انا حره اذا ببينه ولا لا، وما بيخل بالاخلاق ولا ببينه بطريقه مش لازم بين فيها. فهلا تطير